الامن بالصخري، الامن بالصخري. لا. هو قضية انه حد ياكله او ما ياكلوش، هو الموضوع بيتعلق بالنفس، نفسيا يعني، يعني كيف الواحد بيجوز اكله. بس هو مجتر وبتغذى كل اكله على الاعشاب واوراق النباتات، ماشي. بس لا شك انه عنده نياب. زي نياب، نيابه بالضبط زي نياب الكلب. صار معنا موقف، هرب واحنا ماشيين، الا يطلع لنا خنزير كبير من جوا السريسة متخبي، بس ربكم حميد انه هو هرب. هاي الارض لانها كلياتها احراش زي ما انتم شايفين، مسكر، شايفين حرش. طبعا هي مسكن للخنازير اصبحت. لما صار يحكوا في خنازير كنا اي حدا بيقول شفت خنزير كذا انه نستهجن ما نصدق. طبعا اللي ما بتعرفوا انه احنا الخنازير صرنا نشوفها بتمشي في الشوارع زيها زي الكلاب وزي القطط بين البيوت صار عندنا. حيوان داجن. اخرى.